اليوم سأعرض عليكم ألغازا صعبة جدا، فهل أنتم مستعدون يا شباب؟ حاولوا أن تجاوبوا عليها كلها يا شباب. اللغز الأول: في صباح يوم الأحد كان يسترخي زودي ولينا في منزلهم ولا يريدون الذهاب لأي مكان، وعندما دخل رودي إلى غرفته كانت غير مرتبة وكان هناك بعض الأشياء مفقودة، فغضب جدا وقام بالاتصال بالشرطة وأبلغهم أن هناك لصا سرقه وسرق أمتعة وذهبا وأشياء أخرى ثمينة، وكان غاضبا جدا لأنه فقد قلادة ماسية كانت لزوجته، ولكنه لا يعرف من هو السارق. وبعده وصل الشرطي للتحقيق، وقال الشرطي أن السارق هو أحد الأشخاص الذين يعملون في هذا البيت، فقام بمناداة جميع العمال الذين يعملون في المنزل وسألهم الشرطي: ماذا فعلتم اليوم؟ فقالت المنظفة: كنت أنظف غرفة الضيوف وأريد بعدها الطبخ هذا اليوم. وقال السائق: كنت أقوم بتسخين السيارة لأخذ سيدي وأوصله للعمل. وقال عامل الحديقة: كنت أعتني بالأشجار ولا أعلم أي شيء. فمن تعتقده هو السارق؟ الإجابة: السارق هو السائق يا شباب، لأنه قال أنه كان يسخن السيارة لكي يوصل صاحب البيت للعمل، في حين أنهم لن يذهبوا اليوم إلى أي مكان. اللغز الثاني: بعد الحادثة السابقة سر رودي ولينا لأن السارق تم القبض عليه وعادت القلادة الماسية مرة أخرى، وبسبب هذا الخبر سعيد أخذ رودي لينا في نزهة، وأثناء تجولهم صرخت لينا فجأة عندما خطف شخص حقيبتها ولم ترى من هو ذلك الشخص. بعد فترة وجيزة وصل أحد المحققين ليرى ماذا حدث، ووجد 3 أشخاص مشتبه فيهم، فسألهم المحقق: ماذا تفعلون هنا؟ فقال الشخص الأول: كنت أتمشى هنا فقط وأنا لست نشالا. وقال الثاني: أريد التسوق اليوم ولا أعرف أي شيء. وقال الثالث: كنت أتمشى مع طفلي فقط ولا أعرف أي شيء. من بين هؤلاء ال3 من هو النشال؟ الإجابة: النشال هو الشخص الثالث، لأنه قال أنه كان معه طفله، وفي هذه الصورة التي أمامنا ليس معه أي أحد. اللغز الثالث: في يوم ما وجد رجل عجوز مقتولا في منزله بسبب سم، وكان لديه 3 بنات يعيشون معه في المنزل. عندما وصل المحقق سألهم: ماذا كنتم تفعلون وقت وقوع الحادثة؟ قالت ابنته الأولى: عندما دخلت غرفة أبي وجدته مستلقيا على ظهره بسبب نوبة قلبية. قالت ابنته الثانية: كنت نائما الليلة الماضية ولا أعرف أي شيء. قالت ابنته الثالثة: كنت عند صديقتي الليلة الماضية ولا أعلم أي شيء. من بين هؤلاء ال3 اكتشف المحقق جاني على الفور، فمن يا ترى هو؟ الإجابة: هي الابنة الأولى، لأنها قالت أنه كان مستلقيا على ظهره بسبب نوبة قلبية، وهذا ليس صحيحا، فإن والدها مات مسموما، وأيضا يوجد بجواره سوار مثل الذي هي ترتديه، ربما وقع منها وهي لا تدري. اللغز الرابع: في يوم ما صرخت سيدة عجوز بأعلى صوتها بأن هناك لص دخل إلى غرفتها، وعند التحقيق وجد المحقق أثر اللص الذي هرب من النافذة، وقالت هذه السيدة أن هذا اللص يجب القبض عليه فورا. وبعدها خرج المحقق من المنزل، وأثناء تجواله حول المنزل وجد 3 أشخاص يمشون بالقرب من المنزل، ومن بين هؤلاء ال3 يوجد واحد مشتبه فيه، فسألهم المحقق: ما الذي تفعلونه هنا؟ قال الأول: أنا هنا لمقابلة صديقي الذي يسكن هنا سيدي. قال الثاني: كنت أبحث عن بائع كعكة جنزبيل وأريد أن أشتريها يا سيدي.
وقال الثالث: لقد انتهيت للتو من المدرسة، والآن أنا في طريقي للعودة إلى المنزل. بعد سماعك لأقوال المشتبه فيهم الثلاثة، فمن يا ترى هو الفاعل؟ الإجابة: السارق هو الشخص الثاني، لأنك إذا ركزت مع أثر اللص ستجد أن الحذاء الذي يرتديه مقارب جدا لنفس الأثر. وقال أنه منتظر بائع كعكة الجنزبيل، في حين أن بائعو كعكة الجنزبيل لا يخرجون نهارا. اللغز الخامس: في يوم ما تاهت نيسا في أحد المتاجر، وعندما وجدت عاملا من عمال المتجر قالت له: يا سيدي، لقد تهت هنا، أريد أن أبحث عن والدي. فقال لها العامل: ما هي صفات والديك؟ فقالت: أنا لا أتذكر ومرتبكة جدا. بعدها اصطحبها إلى غرفة المراقبة لكي تبحث عن والديها. من بين هؤلاء الأشخاص يوجد ولي أمر نيسا، فمن يا ترى هو؟ الإجابة: هذه هي والدتها يا شباب، لأنها ترتدي زينة في شعرها مثل الذي ترتديها نيسا يا شباب، وممكن بسبب انشغالها بالتسوق نسيت أن ابنتها معها يا شباب. هذه كانت بعض الألغاز الصعبة والتي لا يستطيع الكثير أن يجيب عليها. كم لغزا استطعت حله؟ أخبرنا بالتعليقات، ولا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلك كل ما هو جديد. اتصال بالشرطة وأبلغتهم أن زوجها مات. بعدها بقليل وصلت الشرطة للتحقيق في هذا الموت. قالت ديتا أن زوجها كان يعاني من السمنة، وعندما كشف الطبيب عليه قال يجب عليه أن ينقص من وزنه بسرعة، وإن لم يفعل فسوف يعاني من نوبة قلبية. بعد عودتها من عند الطبيب كانت خائفة على زوجها، فجعلته يتبع نظاما غذائيا صارم. وفي اليوم التالي طلبت من زوجها أن يأكل التفاح الذي أعدته له، وكانت منعته من أكل الكعك والحلوى، ولكن زوجها غضب جدا، ولذلك قررت أن تذهب للعمل بدون أن تودعه. وعندما عادت إلى المنزل وجدته مستلقيا على الأرض وقد فارق الحياة. وقالت ديتا أنها لا تعلم شيئا آخر، ولكن الشرطة اتهمتها وقامت بالقبض عليها. فلماذا تم اعتقال ديتا؟ الإجابة: قالت أنها أعدت له التفاح في الصباح وتركته. فإن كان الكلام صحيحا لتغيير لون التفاح كل هذه الفترة، ولكنه ما زال يبدو طازجا، فعلم الشرطي إنها قطعته للتو. اللغز الثاني: يوجد أحد المتاجر الذي يحدث فيه حوادث سرقة كثيرة يا شباب، بالرغم من أن الأمن شديد جدا في تعامله، ولا يسمح بدخول أي حقيبة داخل المتجر مهما كانت. ولكن صرخ أحد أصحاب المحلات وقال إن هناك سرقة حدثت في محله. جاءت الشرطة على الفور وبدأت في التحقيق. وجدت الشرطة 3 أشخاص مشتبه فيهم، فقال الشرطي بسؤالهم: ما الذي كنتم تفعلونه أثناء وقوع السرقة؟ قالت الأولى: كنت أدفع ثمن البضائع التي اشتريتها ولا أعرف شيئا. وقالت الثانية: لقد وصلت للتو إلى المتجر وكنت أشاهد الأشياء. وقال الثالث: كنت أبحث عن هدية لحبيبتي ولا أعرف أي شيء. من بين هؤلاء الثلاثة من هو السارق يا شباب؟ الإجابة: السارق هي المرأة الثانية، لأنها قالت إنها جاءت للتو إلى المول وكانت تنظر وتشاهد الأشياء فقط، في حين أنها كانت قد تسوقت بالفعل، والدليل هذه الحقائب. اللغز الثالث: في يوم ما كان هناك جواهرجي غني جدا يدعى أجوس،
وكان لديه مجموعة من الذهب والماس الغالية جدا، وبسبب ثرائه الفاحش كان هناك أناس يشعرون بالغيرة والحسد منه. وكان لديه ابنة جميلة تدعى زيزي، وفجأة رن هاتف السيد أجوس، ووجد شخصا يقول له أنه خطف ابنته ولن يترك سراحها إلا إذا أعطاه الذهب الذي يملكه. فقال أجوس: أريد أن أسمع صوت ابنتي أولا. فصرخت البنت وقالت: أبي، أنا زيزي. فقال أجوس: إذا كنت بالفعل زيزي يجب أن تجاوب على هذا السؤال، والذي لا يعرف إجابته غيرك. ما هو الشيء الذي تذبحيه وتبكي عليه؟ بعد بضع دقائق لم تستطيع الفتاة أن تجيب. فما هي الإجابة؟ الإجابة البصل. من عرف الإجابة منكم يا شباب؟ اللغز الرابع: في يوم من الأيام كان هناك لص يسرق بنكاً، ولكن وصل عدد كبير من سيارات الشرطة إلى البنك قبل أن يستطيع اللص الخروج منه. لذلك احتجز اللص 3 رهائن وكلم الشرطة، وقال اللص: دعوني أخرج من الباب الخلفي وإلا سأقتل لكم 3 رهائن. ولكي ينقذوا الرهائن وافقت الشرطة على مطلب اللص. ولم يمضي وقت طويل وحمل السارق كل ما استطاع أن يحصل عليه وكلب أحد الزوار. فلماذا أخذ هذا الكلب؟ الإجابة: لكي يربط الهاتف الذي استخدمه في الكلب ويتركه يمشي، لأن الشرطة تتبع الهاتف الذي كلمهم منه حتى يعرفوا مكانه. من منكم توقع هذه الإجابة؟ اللغز الخامس: يودا ويودي توأم مات والدهما. عندما مات أباهم أعطى كل ثروته إلى يودي ولم يعطي يودا شيئا، وبسبب ذلك أصبح يودي غاضبا من يودا وكان يغار منه. كلاهما ما زال يعيش في نفس المنزل الذي تركه لهم والدهم. وفي يوم ما وضع يودا السم في مشروب ليودي، وعندما وصلت الشرطة للبيت وجدوا أن الذي مات هو يودا واضع السم. فلماذا حدث ذلك يا شباب؟ الإجابة: قام يودا بتغيير ملابسه مع يودي في هذا اليوم، فعندما جاءت الشرطة وجدوا أن يودا هو الذي مات وليس يودي، وفعل ذلك لخداع الشرطة لكي لا يتم القبض عليه. اللغز الأول: يخطط جيلانج وأسرته لقضاء عطلة وقرروا الذهاب إلى الشاطئ. قاموا بحجز فيلا وبعدها قاموا باللعب على الشاطئ. بمجرد وصولهم كان جيلانج يلعب مع أمه. عندما ذهبت أمه لشراء مثلجات تم اختطاف جيلانج، وعلى الفور قامت أمه بإعلان ذلك في مكبر الصوت على الشاطئ، وبعدها جاءها مسؤول للتحقيق في الأمر، واشتبهوا في 3 أشخاص وهم السيد عرفان ودونو والسيدة سيسكا. قال عرفان: كنت على الشاطئ بمفردي، وكنت ألتقط صورة سيلفي لكي أرفعها على قصة الإنستغرام وأنا على الشاطئ، ولا أعرف أي شيء عن فقدان هذا الطفل. الثاني دونو: لقد رأيت بالفعل طفلا أخذه أحد الرجال، ووقتها كنت أصنع قصرا من الرمال وما زلت إلى الآن أصنعه، ولكن هذا الولد الصغير لم يرجع مجددا. الثالثة سيسكا: كنت أنوي تأجير مركب في الشاطئ ورأيت طفلا صغيرا يلعب مع أحد الرجال، ولكنني لم أعد أراه مجددا. برأيك من هو الخاطف؟ الإجابة: هو دونو، فلا يمكن أن يصنع قلعة لعدة ساعات ولا تمحوها الأمواج، أليس كذلك؟ اللغز الثاني: أقامت بوتري بعمل حفل في منزلها بمناسبة تخرجها، ودعت الكثير من أصدقائها في الجامعة، ووضعت شرطا:
ألا وهو أنه يجب على جميع المدعوين أن يلتزموا بالزي الأسود والأبيض. كل شيء كان على ما يرام، ولكنه في آخر الحفلة وجدت بوتري أن العقد الخاص بها قد فقد، فدعت على الفور أحد المحققين لمعرفة من هو السارق. قام المحقق بعمله، واختار في نهاية الأمر 3 أشخاص مشتبه بهم، وذلك لأنهم آخر 3 خرجوا من الحفلة. الأول هو جونيد، قال: آخر شيء فعلته هو شرب كوبا من الشاي على طاولة البوفيه، ولا أعرف أي شيء عن قلادتك المفقودة. الثانية هي سيتي، قالت: بالفعل جئت الأخيرة، لأنني ذهبت إلى دورة المياه الخاصة بك أولا يا بوتري، وكنت جالسة على الأريكة منتظرة السيارة تأتيني. الثالث بودي، فقال: عدت متأخرا من عندك لأنني نمت على الأريكة، ونمت بسبب الأكل الكثير الذي قدمتيه لنا. فمن برأيك هو السارق؟ الإجابة هي: السارق هو جونيد، لأنه هو الوحيد المخالف للزي الرسمي للحفلة، وهو الأبيض والأسود. اللغز الثالث: ابنه أب لعائلة صغيرة ويحب تربية القطط، وفي يوم ما عندما كان عائدا من عمله وجد قطته قد قتلت أمام منزله، فغضب جدا وقام بسؤال عائلته، وقال: من قتل القطة؟ فالجميع أجابوا أنهم لا يعرفون، فقام باستدعاء محقق ليعرف من الذي قتل قطته، وبدأ المحقق يسأل، فبدأ بالزوجة وقال لها: ما الذي كنت تفعلينه اليوم ظهرا؟ قالت: كنت نائمة في وقت القيلولة. فسألها سؤال آخر: هل تعرفين ما الذي يفعله أطفالك أثناء نومك ظهرا؟ فقالت: لقد كانت رينا تلعب مع دميتها في غرفة المعيشة، وألدو لم يكن موجودا بالمنزل، فقد كان في تدريب كرة السلة. شك المحقق في الأمر وشعر أن هناك شيئا ليس صحيحا، فما الذي جعله يشك بصحة كلامها؟ الإجابة هي: كيف عرفت ماذا يفعل أبناؤها أثناء قيلولتها؟ إن ذلك هو موضع الشك. اللغز الرابع: ريزكا لديها حبيب يدعى آرييل، ولكن والدة ريزكا لا توافق على هذه العلاقة. عندما كانت ريزكا وآرييل يمشون في الحديقة، كانت والدة ريزكا تراقبهم من بعيد بدون علمهم، وقررت أن تتبعهم، وشاهدتهم وهما ذاهبين إلى منزل آرييل، ولكنه يوجد عدة منازل تشبه منزل آرييل، ولم تعلم والدتها أي منزل هو منزله. إذا نظرتم إلى هذه الصور، فأي منزل دخلوه؟ المنزل الأول أم الثاني أم الثالث؟ الإجابة هي: المنزل الأول، لأنكم إذا لاحظتم ستجدونهم كانوا يرتدون نفس هذا الحذاء. اللغز الخامس: يوجد امرأة تدعى إيفي وهي محظوظة جدا، فكل أسبوع تسافر على طائرة وتجلس في الدرجة الأولى وتقيم في أفخم الفنادق، ولكن هناك شيء عجيب، ألا وهو أن إيفي لا تبيع ولا تشتري أي شيء، وتقابل الكثير من رجال الأعمال، وكل ما تفعله هو أنها تتكلم فقط، وكل الناس يستمعون إليها، ومع ذلك فهي لا توقع على أي عقد معهم، ولا يوجد بينهم وسيلة تواصل. فما هي وظيفة إيفي؟ وظيفتها هي مضيفة طيران يا شباب. هل توصل أحد منكم لهذه الإجابة؟ أخبروني في التعليقات. اللغز الأول: في يوم ما حدث مطر شديد وبرق، وحدث شيء عجيب وغامض، ألا وهو أن والد آندي تم قتله في المطبخ، وقتل بسبب أنه يوجد من وضع له سما في مشروبه. على الفور قام آندي بطلب المحقق
لكي يعرف من الذي قتل والده. عندما وصل المحقق قام بالاستماع إلى أقوال كل الموجودين أثناء وقوع الحادث، وهم والدة أندي، شقيقة أندي الكبيرة، جدة أندي. الأولى والدة أندي قالت: لقد تشاجرت بالفعل مع زوجي لأنني وجدت رسالة على هاتفه أنه قد وعد شخصا غريبا قبل رجوعه إلى المنزل، ولكني سكت ولم أتكلم معه واكتفيت بمشاهدتي للتلفاز، ولقد تفاجأت عندما قال أندي أن والده مات. الثاني شقيقة أندي: حين وقعت الجريمة كنت نائمة في غرفتي، وكنت عائدة للتو من المدرسة وكان الجو ممطرا، وعندما صرخ أندي قمت مسرعة إلى المطبخ. الثالث جدة أندي: عندما وقعت الجريمة كنت في غرفتي أغلق كل الأجهزة الإلكترونية بسبب خوفي من البرق الشديد، وعندما صرخ حفيدي توجهت مسرعة إلى المطبخ لأجد أن ابني قد مات. ما رأيكم؟ من هو القاتل من هؤلاء الثلاثة؟ الإجابة هي: القاتل هي والدة أندي. لماذا؟ لأنه من الصعب أن تشاهد التلفاز في هذا الجو الصعب من البرق، لأنه يجب غلق أي جهاز إلكتروني أثناء حدوث برق شديد. اللغز الثاني: في ليلة مظلمة كان يجلس ديماس في بيته وحيدا، وتم تخويفه من قبل رجل غامض، وبسبب رعبه وخوفه خرج مسرعا من المنزل ليحافظ على نفسه، وبعد قليل وجد منزلا قديما وقام بالدخول إليه، وعندما دخل وأغلق بابه وأصبح يبحث عن مخرج لكي يستطيع الخروج من هذا البيت، ووجد 3 أبواب، وإحدى هذه الأبواب هو المخرج الصحيح لهذا المنزل. بداخل هذه الأبواب يوجد أشياء مختلفة، فالباب الأول يوجد بداخله حريق ذو لهب شديد وحرارة شديدة تصل إلى 100 درجة مئوية. الثاني سيخرجه في مكان ما في القطب الشمالي، وإذا دخله فإن جسده سوف يتجمد ويموت. والثالث به شخص قتل 3000 شخص في عام 1883، ويمكن أن تكون أنت الضحية الثالثة. فأي الأبواب يختار؟ الإجابة: الباب الثالث فقط يا شباب. فيه قاتل منذ عام 1883 ونحن الآن في عام 2020، فبالتأكيد يكون قد مات. اللغز الثالث: أحمد موظف في شركة مشهورة، وأثناء عمله على أحد الملفات أراد طباعته. انتهت الأوراق التي سيطبع عليها، فخرج من مكتبه متوجها إلى مكتبة لشراء غيرها، وهو في طريقه أطلق عليه أحد رصاصا حيا فوقع مكانه، وقام شخص من المارة بالاتصال بالشرطة والإسعاف، وجاءوا ونقلوا أحمد إلى المستشفى. وعندما استمعت الشرطة لأقوال المتصل قال أن هناك أحدا أطلق عليه النار من هذا المكتب الذي يعمل به. في حينها أخذت الشرطة بعض الأدلة، واتهمت الشرطة 3 نساء يعملن مع أحمد في نفس المكتب. الأولى هي ديني، قالت: أنا زميلة أحمد. قبل أن يخرج من المكتب طلب مني أن أحفظ الوثيقة، وتفاجأت عندما رأيت الناس يتجمعون أمام المكتب ووجدنا أنهم يجتمعون حول أحمد. الثانية هي راتو، قالت: لقد خرجت من مكتبي وكنت ذاهبة لأخذ بعض الوثائق والملفات من سيارتي، ولا أعلم أي شيء عن مقتل أحمد. الثالثة سانتي: لقد خرجت من المكتب أنوي الرجوع للمنزل، فقد كان لدي إذن بالعودة مبكرا في هذا اليوم، لأن أختي كانت في المستشفى لكي تلد وأنا كنت ذاهبة لزيارتها. فمن هو قاتل أحمد؟ الإجابة: إذا ركزتم يا شباب ستجدون على المسدس أثر طلاء الأظافر الذي تستخدمه سانتي، فسانتي هي القاتلة لهذا السبب.
اللغز الرابع: يوجد 4 شباب يدعون إلهام وريزا وديماس ونوجي، كانوا يلعبون على الشاطئ سويا لعبة رمي الحجر. كان هناك 8 أحجار، كل شخص كان يمسك 2، وشروط اللعبة هكذا: أن يلقي الحجرين على الرمال الموجودة بالجهة الأخرى، ولا يجوز أن تقع في الماء. أول واحد لدينا هو إلهام، قام بإلقاء الحجرين وسقط على الرمال، وقال كمان محظوظ، لقد ألقيت الحجر على المكان المطلوب. الثاني ريزا، قام بإلقاء الحجرين وسقط منه في الماء، وقال تبا، لقد سقطت أحد الصخور على هذه الأرض، والثانية لم تصل للرمال بل سقطت في الماء. الثالث ديماس، قام بإلقاء الحجر ولكنه لم يصل إلى الأرض أو الرمال، فقال هذا سيء للغاية، كان يجب علي أن أقذفه بقوة أكبر. الرابع نوجي، عندما جاء دوره وجدوه مقتولا، وأن أحدا من أصدقائه قام بإلقاء الحجر اتجاه نوجي. فما رأيكم؟ من هو قاتل نوجي؟ الإجابة: الذي ألقى الحجر اتجاه نوجي هو ديماس يا شباب، فإذا ركزتم ولاحظتم ستجدونه قد ألقى حجرا واحدا. اللغز الخامس: تم العثور على السيد باجوس مقتولا في غرفته، والمشتبه فيهم هم 3 كانوا يعيشون مع السيد باجوس، وكانوا يغارون من ثروته الباهظة. فالشيء الذي يفعله السيد باجوس قبل نومه هو إطفاء ضوء الغرفة. عندما عادت زوجة السيد باجوس من المدينة، تفاجأت بموت السيد باجوس في غرفته، فقامت على الفور بالاتصال بالشرطة للتحقيق في هذا الأمر. واتضح أن هناك عدة أشخاص يعيشون في منزل السيد باجوس، وهم المشتبه بهم. الأول هو ابن السيد باجوس، قال: كنت في الطابق الثاني ألعب ألعاب الفيديو، وعندما سمعت صراخ أبي قمت بالجري إلى أسفل، ووجدت أبي ميتا. الثاني السيدة سيتي قالت: لست سوى إلا خادمة في هذا المنزل، عندما دخلت غرفة السيد باجوس صدمت، لأنني وجدت سكينة عالقة في جسده، وقمت بالصراخ على الفور. السيد سو قال: لست إلا سائقا في هذا المنزل، قبل وصولي لهذا المنزل رأيت غرفة السيد باجوس ما زالت مظلمة، واعتقدت أنه ما زال نائما. الأخير السيد صبري قال: أنا لست إلا عامل بستان في هذا المنزل، عندما كنت آخذ مقص العشب وجدت غرفة السيد باجوس ما زالت مظلمة، واعتقدت أنه ما زال نائما أيضا. فمن يا ترى هو القاتل؟ الإجابة هي: القاتلة هي السيدة سيتي، فكيف رأت السكين في جسد السيد باجوس والغرفة الكل أكد أنها كانت مظلمة؟ اللغز السادس: هناك امرأتان في مكانين مختلفين، إحداهما فضائية، فمن هي؟ إذا نظرت جيدا في الصورتين فمن تظنها هي الفضائية؟ حسنا يا شباب، انتظروا إجابتكم في التعليقات. اللغز الأول: في يوم ما كان هناك شخص تدعى ميرا، وكانت ثرية جدا، لديها الكثير من المجوهرات، ولديها أحد القلائد الماسية الباهظة الثمن، وبسبب هذه القلادة فيغار ويحسدها كثير من الناس، حتى أنه هناك من حاول سرقتها. ولديها ابن يدعى بايو، وفي صباح يوم كان بايو ذاهبا إلى مدرسته، وفي ظهر هذا اليوم تلقت تليفونا من شخص غريب يقول لها: لقد خطفت ابنك، ويطلب فديته وهي هذه القلادة الماسية. فقالت له ميرا: سأعطيك ما تريد من أجل ابني. صرخ ابنها وقال: أمي ساعديني، هذا أنا ابنك. فقالت والدته للخاطف: أريد أن أسأل ابني سؤالا أولا، لو كان ابني حقا فسيعرف إجابته. السؤال هو: من هو الذي يسبح ولا يبتل له ولو خصلة واحدة من شعره؟
بعد بضعة دقائق ظل الولد ساكتاً ولا يعرف الإجابة. بعدها أغلقت ميرا الهاتف بعد أن علمت أن المختطف ليس ابنها. فما هو جواب هذا السؤال؟ الإجابة: الأصلع، هو الذي إذا سبح لن يبتل له شعره لأنه ليس لديه شعر أصلاً. من المفضل أن يكون لديكم سؤالاً سري لا يعرف إجابته إلا أفراد أسرتكم تحسباً لموقف مشابه. اللغز الثاني: في يوم الأحد كان يودي يتمشى في أحد الحدائق الجميلة جداً لأنه يريد أن يأخذ قسطاً من الراحة والاسترخاء في يوم عطلته. وهو يتمشى في الحديقة ضربه شخص مجهول من الخلف فوقع على الأرض مغشياً عليه. وبعدها بقليل أفاق يودي ووجد أن هذا الرجل قد أخذ كل أمواله. على الفور جاءت الشرطة وحققت في هذه القضية المذكورة. وبعد التحقيق اشتبهوا في 3 أشخاص أحدهم هو اللص. فسألهم الشرطي: ماذا كنتم تفعلون هنا؟ قال شقيقه: أنا شقيق يودي ولقد عدت لتوي من البنك ولا يمكن أن أكون أنا الفاعل. جاره قال: لقد وصلت للتو أيضا وأريد أن أخذ قسطا من الراحة والاسترخاء في هذه الحديقة. الشخص المجهول: كنت أبحث عن عنوان صديقي وجلست أستريح هنا. بعد سماعك لأقوال 3 أشخاص، يا ترى من هو الفاعل؟ الإجابة هو شقيق يودي، لأنه قال أنه عاد لتوه من البنك ويوم الأحد تكون البنوك إجازة. اللغز الثالث: في يوم من الأيام كان هنا سيدة عجوز غنية كانت تعيش في أحد المنازل مع العديد من الأشخاص الذين يعملون معها. في الصباح جاء ساعي البريد لكي يوصل لها خطابا، ولكنها رفضت أن تفتح الباب وخافت، فقامت بالاتصال بالشرطة لكي يساعدوها. جاءت الشرطة وكسرت الباب ودخلوا فوجدوا أن السيدة توفيت في غرفتها، وقاموا باتهام 3 أشخاص. الأول ساعي البريد قال: دائما أقوم بتوصيل البريد كل أسبوع في يومي السبت والأحد، وبالأمس رأيت أنها على قيد الحياة وبصحة جيدة. قالت المساعدة: لقد قمت بتنظيف غرفتها للتو ولقد رأيتها كانت لا تزال على قيد الحياة وبصحة جيدة. قال حارس الأمن: لقد وصلت للتو ولكن الليلة الماضية رأيتها وهي تبدو على قيد الحياة وبصحة جيدة. بعد سماعك لأقوال 3، من تعتقد أنه القاتل؟ الإجابة القاتل هو المساعدة، لأنها قالت أنها نظفت الغرفة للتو، وإذا نظرنا إلى الغرفة سنجدها ما زالت فوضوية. اللغز الرابع: كان هناك امرأة شريرة تدعى كيبي تحب أن تقتل أصدقائها، ووجدت عدة طرق متجددة يوميا لقتل أصدقائها. وفي يوم كانت على وشك لقاء صديقها جيلانج. جيلانج طبيب عيون مشهور جدا يا شباب، وأثناء العشاء شعر بالتوتر الشديد عند رؤية جابي، وبسبب قلقه ذهب إلى دورة المرحاض ووضع كل أشيائه على طاولة الطعام. وبعد عودته قام باستخدام قطرة العين التي يستخدمها كل يوم كالمعتاد، وبدا كل منهما سعيدا بالعشاء. وقام جيلانج بتوصيل جابي بسيارته إلى منزلها. وفي صباح اليوم التالي وجدوا جيلانج مقتولا في منزله. فتشت الشرطة كل شيء يملكه ولم يجدوا شيئا مريب. فما هو اعتقادك؟ لماذا مات جيلانج؟ الإجابة قطرة العين، لأنه عندما ذهب إلى المرحاض ووضع أشياءه على طاولة الطعام
وضعت جابي السم البطيء داخل القطرة. اللغز الخامس: في يوم ما كان هناك سيدة جميلة تدعى نيسا، تلقت مكالمة من حبيبها فطلب منها أن يتقابلوا الليلة. كانت نيسا سعيدة للغاية وذهبت للاستعداد على الفور، وقررت أن تبحث عن زي لطيف جميل لارتدائه الليلة. وبمجرد أن وجدت الفستان التي تريده علقته وذهبت للاستحمام، وعندما عادت وجدت فستانها مليئا بالطلاء. كانت غاضبة جدا وقامت بالاتصال على الفور بأشقائها الثلاثة. سألتهم: من التي فعلت ذلك بثيابي؟ قالت ريري: كنت أقرأ كتابا في غرفتي ولا أعرف شيئا. سيسي قالت: كنت آكل في غرفة المعيشة ولأي غرض سأفعل ذلك بثوبك. قالت روزا: لقد أنهيت على التو من الاستحمام، فكيف لي أن أعرف شيئا عن فستانك؟ بعد سماعك للثلاثة، من برأيك هي الفاعلة؟ الإجابة هي روزا، لأن على فستانها ويديها أيضا نفس هذا الطلاء يا شباب. اللغز الأول: حدثت سرقة في أحد البنوك، وفر اللص من البنك راكبا سيارة سوداء، ودخل مجمعا سكنيا يسمى جايا. في ذلك الوقت كانت السماء تمطر بشدة، وفي النهاية ذهبت الشرطة إلى ذلك المكان الذي يختبئ فيه اللص، وقامت الشرطة باستجواب منزلا واحدا تلو الآخر من المنازل المشتبه فيها. الشخص الأول قال: سمعت عن هذه السرقة في التلفاز، ولكن خلال وقوع هذه الجريمة كنت أستمتع بشرب فنجان من القهوة ومشاهدة التلفاز. الشخص الثاني قال: لا أسمع عن هذه الحادثة، لقد استيقظت من نومي للتو لأنني كنت سهرانا طوال الليل. الشخص الثالث قال: لقد وصلتني رسالة من العائلة عن هذه السرقة الآن، واستخدم السارق سيارة سوداء مثل سيارتي، ونظرا لكثرة الكلام يجب على الشرطة أن تجد دليلا قاطعا لحل هذا اللغز وتحديد من هو السارق بالفعل. الإجابة: السارق هو المتواجد في البيت الثاني، لأن السيارة التي تقف أمامه يوجد تحتها ماء والأمطار شديدة جدا، فإذا كان لم يتحرك من مكانه كيف وجد هذا الماء تحت سيارته؟ اللغز الثاني: في ظهر أحد الأيام مرت حافلة ركاب تسير بسرعة 60 كيلومتر لكي يستقلها الركاب. في أول محطة لها كان هناك شخصان ينتظرونها، وفي المحطة الثانية كان هناك 4 أشخاص. وبعد ركوب الجميع استمر السائق في السير حتى المحطة التالية، وفي هذه المحطة الثالثة لم ينزل أحد ولم يصعد أحد. وعندما وصل للمحطة الرابعة صعد 3 أشخاص ونزل 3 آخرون. الآن في المحطة الأخيرة كم عدد الأشخاص الموجودين بالحافلة؟ الإجابة هي: إذا أجبت 6 ركاب فاعلم أن إجابتك خاطئة. الإجابة الصحيحة هي 7، لأن السائق ما زال معهم. من منكم أخطأ بها؟ اللغز الثالث: ذهب عدنان مع أصدقائه للإبحار متوجها إلى مسقط رأسه. كان عدنان على ظهر السفينة يستمتع بالمشهد، وفجأة جاءه القبطان وقال له: يجب عليك أخذ الحذر، يوجد شخص مجنون يقوم بطعن الناس. في حينها أخرج هاتفه وأرسل رسالة لأصدقائه لكي يحذرهم ويطمئن عليهم. قال صديقه بسكرة: لا تقلق، سأكون حذرا، وأنا أستمع إلى الحفلة الموسيقية الآن. قال عوان: أنا الآن أستمتع بحوض السباحة، لكنني سأكون حذرا دائما. قال أدريانوس: أنا الآن في غرفتي، دوار البحر يتعبني كالمعتاد، سأغلق باب غرفتي جيدا. حينها انفزع عدنان وعلم أن أحد أصدقائه يكذب، فمن هو؟
الإجابة هي: الكاذب هو أدريانوس، فالذي يصاب بدوار البحر لا ينبغي عليه الجلوس في غرفته. وأيضا لماذا يركب البحر وهو عنده دوار البحر؟ اللغز الخامس: عزيز ومايا زوجان يحبان بعضهما البعض جدا، ويريدان قضاء شهر العسل، وقاموا بالجلوس في غرفة الفندق التي تطل على الشاطئ. قالت مايا: هيا بنا نذهب إلى الشاطئ عزيزي. قال عزيز: أنا لست على ما يرام عزيزتي، إذا كنت تريدين الذهاب وحدك ليست مشكلة، تفضلي بالذهاب. في آخر الأمر ذهبت مايا لوحدها إلى الشاطئ، ولكنها نسيت أن تضع كريم واقي من أشعة الشمس. رجعت بعد 20 دقيقة فلم تجد عزيز في غرفته. ذهبت إلى حوض السباحة فوجدت عزيز جالسا على كرسي، فسألته مايا: لماذا أنت لست موجودا بالغرفة؟ هل أنت وحدك هنا؟ فقال عزيز: شعرت بتحسن ونزلت لأسبح قليلا، وبالتأكيد أنا بمفردي هنا عزيزتي. أدركت مايا أن عزيز يكذب عليها، فكيف عرفت مايا أنه يكذب عليها؟ الإجابة هي: يوجد مشروب آخر بالقرب من عزيز، وبالتأكيد كان يتواصل مع هذا الشخص. اللغز الأول: في يوم الأربعاء سقطت أمطار غزيرة، وقررت أميرة أن تدعو أصدقائها لزيارتها في هذا اليوم. بعدها ب20 دقيقة تم قتلها وهي في غرفتها، وبعدها جاءت الشرطة إلى المنزل للتحقيق في الحادثة، وسأل المشتبه بهم. فقالت رينتو: لقد فاتني وقت الغداء فكنت آكل في المطبخ. ساري قالت: أحب الأمطار، لذلك كنت أسبح في حوض السباحة وقت حدوث الجريمة. قالت نور: كنت أقرأ كتابا من مجموعة كتب أميرة في الفناء الخلفي. من هذه الأقوال يا ترى من قوله ليس صحيحا ولا يمكن تصديقه؟ الإجابة هي نور القاتلة، وكان الجو ممطرا والمطر شديد، فكيف تقرأ كتابا في الفناء الخلفي للمنزل؟ اللغز الثاني: في صباح يوم الأحد قتلت مليونيرة داخل منزلها. جاءت الشرطة واستجوبت بعض المشتبه بهم داخل منزل المليونيرة. سأل الشرطي المشتبهين قائلا: ما الذي كنتم تفعلونه وقت وقوع الجريمة؟ قال زوجها: كنت في دورة المياه ولم أسمع أي شيء عن القتل. قال البستاني: كنت أنظم الحديقة يا سيدي. قال السائق: كنت أنظف حمام السباحة وقت وقوع الجريمة، فمن المستحيل أن أكون أنا القاتل. قال الطباخ: لا أعلم أي شيء عن الجريمة، فلقد كنت أطبخ للغداء. بعد سماعكم أقوالهم فمن هو القاتل؟ الإجابة: الجواب سهل للغاية، فإن القاتل هو السائق، لأنه ليس من شأنه تنظيف حوض السباحة، فهو من مهام منظف البيت وليس من شأنه هو، فلماذا ينظفه إذن؟ اللغز الثالث: تخيل أنك في يوم من الأيام تم اختطافك وحبسك في غرفة من شخصين آخرين، إحداهما مكتوب على جبينه رقم 2 والآخر مكتوب عليه رقم 3، وقال الخاطف أن الرقم الموجود في جباهكم هذا هو مجموع الأعداد الأخرى، وداخل هذه الغرفة لا يمكنكم التحدث سويا. وإذا خمنت الرقم المكتوب على جبينك بشكل صحيح فسوف يتم تحريرك، ولكن يجب عليك أن تفعل ذلك بأسرع وقت ممكن. وإذا خمن أحد من الذين معك رقمه بشكل صحيح فأنت لن تتمكن من الخروج أبدا. لذلك هل يمكنك تخمين رقمك بنفسك؟ الإجابة: الرقم هو 5، لأن الخاطف أخبرك بأن العدد الموجود على جبهتك
هو مجموع أرقام الأشخاص الآخرين. اللغز الرابع: في ظهر اليوم حدثت فوضى في أحد المتاحف. وصل المخبر رضا المتحف ووجد أن هناك سرقة تمت لزوج أحذية لمطرب مشهور من هذا المتحف، وقال الأمن لقد راجعنا الكاميرات. الكل دخل وخرج ويداه فارغة، ولا توجد طريقة أخرى لنعرف هل أخفوا شيئا في حقائبهم أو ملابسهم. أخذ المحقق رضا بالتحديق في الصور، وبعدها قال لقد عرفت السارق. ركزوا أنتم أيضا في الصور وخمنوا من هو اللص. الإجابة: وجدتم الحل؟ هذا الرجل هو السارق، لأنه عندما دخل المتحف دخل قصيرا، وعندما خرج طويلا، فلقد سرق الحذاء ولبسه في قدمه. اللغز الخامس: بعد ظهر يوم الخميس عثر على مدرسة مادة العلوم مقتولة في فصلها. تم قتلها بعد انتهاء الفصل، لذلك شكت الشرطة في أحد المدرسين. فسألت الشرطة المدرسين: ماذا كنتم تفعلون بعد انتهاء الفصل؟ المدرسة الأولى: كنت أشرب القهوة في الكافيتيريا. الثانية قالت: كنت أضع درجات الامتحان. الثالثة قالت: كنت أسقي النباتات. الرابعة قالت: كنت أتحدث مع مديري. بعد ذلك نظر الشرطي على يد كل المتهمين وعرف من هو القاتل. بعد النظر لهذه الصور، من قتل مدرسة العلوم؟ الإجابة: المعلم الثالث، لأنه بجوار المدرس المقتول يوجد ظافر مكسور لهذه اليد. اللغز السادس: في هذه الصورة يوجد اثنان من المرضى، أحدهم إنسان آلي. ركزوا مع الصورة لأنكم ستجدون العلامات التي ستخبركم. حسناً يا شباب، هل وجدتم الحل؟ أنتظر إجابتكم في التعليقات. اللغز الأول: حدثت في إحدى القرى حادثة غامضة جدا يا شباب. ضحيتها هو شخص يدعى آبي، فقد جرح في بطنه ونزف كثيرا من دمه. كان مستلقي على الأرض في طريق المشاة، فشاهده أحد المارة فاتصل له بالإسعاف، ولكن الإسعاف رفضت نقله إلى المستشفى، وقالوا بلغ هذه الحادثة إلى مكتب الشرطة. قال المجنى عليه: حينما كنت أمشي في الاتجاه الجنوبي متوجها إلى متجر المدينة، تم إطلاق رصاص علي من شخص لا أعرفه. قام بضربي من الخلف، ومباشرة فقدت الوعي في هذا الشارع. يجب علي الآن الذهاب إلى مكتب الشرطة لمعرفة من الفاعل. وبعدها ذهب إلى مكتب الشرطة وقام بالتبليغ عن هذه الحادثة. فقال الشرطي: كيف حدث ذلك؟ فقال آبي: في وقت الظهيرة كنت أمشي متوجها إلى الاتجاه الجنوبي، وتم إطلاق النار علي من الخلف. هذا شخص لا أعرفه. فقال الشرطي: سأقبض عليك بسبب بلاغك الكاذب. فكيف عرف الشرطي أنه يكذب؟ الإجابة: كيف تم إطلاق النار عليه من الخلف والجرح في بطنه فقط؟ إذا كان تم ضربه من الخلف فسيكون الجرح في ظهره وليس بطنه، فعلم الشرطي أنه هو الذي حاول قتل نفسه وكذب عليهم. اللغز الثاني: يوجد بحار يدعى جيلانج، كان راكبا في سفينة متجهة إلى اليابان، وفي حقيبته يوجد معه قلادة ذهبية مطعمة بالماس وبها صورة زوجته. وعندما ترك مكانه وخرج من كابينة القيادة اختفى هذا العقد، فغضب جدا وذهب ليرى تسجيل الكاميرات، فاتهم 3 أشخاص، أحدهم هو السارق، وهم السيدة شفاء وهي عاملة نظافة، فقالت: في الحقيقة كنت أمام غرفتك أمسح الأرض، ولكنني لم أدخل إلى غرفتك،
حتى أنني لا أعلم شكل القلادة التي ضاعت هذه. الثاني هو عبده وهو مهندس السفينة، فقال: كنت بالأسفل أفحص المحرك، وحقا أنا لا أعرف شيئا عن هذا العقد. الثالث ابنه وهو مساعد السيد جيلانج، قال: لأننا متجهين إلى اليابان كنت أرفع علم اليابان، وأثناء رفعي له تم رفعه بالمقلوب، فقررت أن أعيد رفعه حتى يتم رفعه على شكله بدون قلب. بعد سماعكم لأقوال الثلاثة، يا ترى من هو السارق؟ الإجابة: السارق هو ابنه، لأن علم اليابان لا يمكن قلبه، لأنه عبارة عن لون أبيض وبه دائرة حمراء. اللغز الثالث: يوجد 4 شباب مخيمين على جبل يا شباب، وهم إلهام وأنجا وبايو وديماس. في هذه الليلة كانوا يشعلون نارا ويجهزون إفطارا لليوم التالي. في الصباح تعجبوا كلهم، فلقد وجدوا ديماس مقتولا أمام الخيمة. فقال إلهام: أنا على يقين أن القاتل واحدا منكما، فأنا كنت نائم طوال الليلة الماضية، لأنني كنت مرهق جدا، لأنني كنت أجمع الخشب من أعلى، ولا يمكن أن أكون أنا. قال إنجا: أنا؟ كيف ذلك؟ الليلة الماضية كنت نائما أيضا بعد أن انتهيت من إشعال الأخشاب. كنت جائعا جدا، وكنا جميعا في هذه الخيمة معا. فقال بايو: إذا كنتم تتهموني، فأنا أيضا كنت أساعدكم ليلة أمس في جمع الأخشاب وإشعال الخشب، ونمت أول واحد فيكم، لأنني شعرت بالبرودة عندما كنا بالخارج. فمن هو القاتل وفقا لسماعكم هذه الأقوال؟ الإجابة: إذا دققتم في الصور ستجدون أن كل واحد منهم معه سكينا إلا إنجا ليس معه سكينا، فبالتأكيد هو القاتل، لأن السكين الخاص به ليس معه. اللغز الرابع: العم فجر رجل مزارع، ولديه الكثير من الفراخ التي يربيها حول بيته، ولديه أنواع كثيرة من الفراخ، أكثرهم حبا له هي الفراخ التركية، وذلك بسبب حجمها الكبير وطعمها اللذيذ. وعندما كان يتفقد طيوره وجد إحداهن قد اختفت، ولن يتبقى له إلا 2، فشعر بالذعر وذهب مسرعا إلى الشرطة للإبلاغ عن هذه الواقعة. فسأله الشرطي كيف حدث ذلك، فأجاب العم فجر فقال: لدي 3 فراخ من هذا النوع، وبالأمس وضعت لهم طعاما وكانوا جميعا موجودين، ولكن عندما تركت الحظيرة ونمت استيقظت في الصباح لم أجد سوى 2. فذهب الشرطي مع العم فجر إلى منزله ليتفقد الوضع. ومن خلال هذه الصور، هل تظنون أنه يوجد من سرقها أم لا؟ الإجابة: إذا ركزتم جيدا ستجدون إناء لطهي الطعام، وتجدون بالأسفل الفرن توجد به الفرخة الضائعة، فهي لن تضيع، ولكن امرأته أخذتها لتطبخها. صحيح. رقم 1: قرر أحد الملوك أن يزوج ابنته، ولذلك قام بعقد مسابقة لم يستطع أحد اجتياز اختباراتها سوى فارس واحد، ولم يتبقى أمام هذا الفارس سوى جولة أخيرة. قال الملك لهذا الفارس: إنه يوجد 4 أبواب، وستستطيع أن تجد الأميرة إذا اخترت الباب الصحيح، فما هو؟ لعلكم لاحظتم مشاهدين الكرام وجود علامة على كل باب، لكن العلامة الموجودة على الباب الثالث باليد اليمنى، وهذا هو الباب الصحيح الذي يستطيع الفارس إيجاد الأميرة خلفه. رقم 2: خمن في الصورة ما الشيء الذي من المفترض أن يكون بدلا من علامة الاستفهام.
منطق اللغز بسيط: الفشار يصنع من الذرة والورق من الخشب. ضع علامة الإعجاب إذا كانت إجابتك صحيحة. رقم 3: لغز بوليسي. تم العثور على جثة عميل سري يعمل لفترة طويلة متخفيا وسط عصابة إجرامية، ولم يكن هناك أحد يتعرف على هويته سوى بعض زملائه، وهذا يعني أن أحدهم مشترك في الجريمة. وقع كل من أيمن وسعد ويسرى في دائرة الاشتباه، لكنهم قالوا إنهم لم يشتركوا في الجريمة. لم يجد رجال الشرطة أي دليل سوى ورقة كتبها القتيل بخط يده. فهمت الشرطة أن هذا كود به اسم القاتل. هيا ساعد الشرطة في إيجاد القاتل. زاي زائد 1 وظاء زائد 1 وخاء زائد 1. الأبجدية كانت هي المفتاح لحل هذا اللغز. الحرف زائد الرقم، هذا يعني الحرف التالي في الأبجدية. القاتل هو سعد. رقم 4: لغز بوليسي آخر. كان هناك شخص متقدم في العمر يعيش في منزل قديم واقع على طرف القرية، وذات مرة عندما أحضر له رجل البريد العدد الجديد للجريدة لم يفتح له أحد. اشتبه الرجل في الأمر واتصل بالشرطة. وصلت الشرطة إلى المكان واكتشفت أنه قتل، ووقع 3 أشخاص في دائرة الاشتباه، هم رجل البريد وعاملة النظافة وأحد جيرانه. قال رجل البريد بأنه كان يحضر للرجل الجرائد مرة واحدة في الأسبوع، وكانت الأمور على ما يرام في الأسبوع الماضي. وقالت عاملة النظافة إنها تأتي مرة في الأسبوع أيضا لتنظيف المكان، ولم تكتشف أي شيء يثير الاشتباه في المرة الأخيرة التي كانت موجودة فيها. قال أحد جيرانه إنه ذهب خارج البلاد من أجل الاستجمام لمدة شهر، وعاد مساء أمس، أي أنه لم يخالط القتيل لفترة طويلة. فهمت الشرطة بعد أن استمعت لأقوال المتهمين من الذي كذب واشترك في الجريمة. من هو؟ لاحظ رجال الشرطة أن المكان متسخ والعنكبوت قد حاك خيوطه على الحائط، وهذا يعني أن عاملة النظافة لم تزر البيت لفترة طويلة. هذا يعني أنها كذبت وهي مشتركة في الجريمة. رقم 5: وقعت حادثة في إحدى حدائق الحيوانات في المدينة، حيث هرب من هناك عدد من البطاريق. الآن هم يتجولون في المدينة. انظر إلى الصور الملتقطة من الأماكن العامة وعثر عليهم. رقم 6: عثر حراس السجن على ورقة أعطاها أحد السجناء للآخرين. كانت الشرطة على علم أن هذه الورقة تحتوي على معلومة بميعاد الهروب، لكنها معلومة مشفرة. هيا ساعد الحراس في فك الشفرة، ومتى سيكون الهروب للحيلولة دون وقوعه. ليس من الصعب فك الشفرة. إذا أخذنا كل حرف من أول كلمة ستستطيع بسهولة معرفة ميعاد الهروب، وهو اليوم. رقم 7: قرر أحد الملوك تزويج ابنته لأحد الفرسان الشجعان في مملكته، لكنه كان في انتظاره اختبار أخير. ينبغي على الفارس وهو على مسافة عشرات الأمتار أن يصوب على 3 أهداف، بحيث يكون المجموع 30. في أي مكان ينبغي عليه التصويب؟ إذا اختار الفارس هذه الأهداف 3 8
و3 و19 فإن المجموع سيكون 30 بالضبط وسيتزوج الأميرة. رقم 8 لغز يعتمد في حله على المنطق. انظر إلى الصور جيدا وأخبرنا من السيدة الحامل من بين هؤلاء؟ من المستبعد أن تكون السيدة التي ترتدي حذاء بكعب حاملا. السيدتان الأخريان فنجد أن إحداهما ترتدي حذاء ليس مربوطا، على ما يبدو أنها حامل، لأنه من الصعب الميل وربط الحذاء بسبب انتفاخ البطن. رقم 9 وقع مارك في الأسر لدى كيميائي مجنون الذي أخبره بأنه يمكنه الخروج ومواصلة الحياة إذا اجتاز هذا الاختبار. مارك كان معصوب العينين وأمامه وعاءان مغلقان، أحد الأوعية يحتوي على ماء والآخر يحتوي على نفس الكمية لكن من الزئبق. يوجد مفتاح في كل وعاء يمكن لمارك استخدامه في الهروب. مارك لديه الفرصة مرة واحدة في رفع الغطاء عن أحد الأوعية والحصول على المفتاح، فما العمل؟ ينبغي أن تكون على دراية بمبادئ الكيمياء من أجل البقاء على قيد الحياة. نحن نعلم أن الوعاءين متساويان في الكمية، لكن الزئبق أثقل من الماء. مارك يستطيع أن يقترب من الوعاءين ويرفعهما دون أن يرفع الغطاء، وسيفهم ما هو الوعاء الأخف من خلال الوزن. هذا الوعاء هو الذي يحتوي على ماء، هذا يعني أنه من الأمان مد يده للحصول على المفتاح. رقم 10 كانت الشرطة تلاحق مجرما خطيرا، لكنه استطاع أن يفلت من الشرطة والاختباء في المستشفى، واستطاع أن يغير ملابسه. عندما وصلت الشرطة إلى المكان رأت مجموعة من الأطباء. انظر إليهم جيدا وأخبرنا من المجرم ولماذا؟ إذا كنت منتبها عزيزي المشاهد للاحظت أن أحد الأطباء يرتدي معطفا مهترئا وسرواله متسخ. من البديهي أنه هو الطبيب المزيف الذي ارتدى ملابسه على عجل. رقم 11 وقعت عدة جرائم السرقة في محال مجوهرات مختلفة خلال الشهر الأخير. كل مرة لم يلحظ الحراس سوى ظهر السارق عند سماع سرينة الإنذار، لكنهم لم يستطيعوا اللحاق به. قالوا إن اللصة هي امرأة. قامت الشرطة بتشديد الرقابة، وعندما سمعت الشرطة سرينة الإنذار من إحدى المحلات مرة أخرى، استطاع الحراس إغلاق المخارج، حيث لم يستطع أحد من زوار المحل الخروج، وتم العثور على المجوهرات على الأرض. على ما يبدو أن اللص قد فهم أنه لن يستطيع الخروج من المحل، فقام بإلقاء ما سرقه على الأرض. كان هناك 4 من الزائرين في المحل، كلهن سيدات. قالت كل سيدة منهن إنها لم تشترك في الجريمة، إلا أن الشرطة فهمت من السارقة. فمن هي؟ استطاعت السيدة أن تهرب بسرعة من الحراس في جميع حوادث السرقة السابقة. إذا نظرت إلى الأحذية التي ترتديها السيدات في المكان، ستجد أنهن يرتدين أحذية ذات كعب عال عادة واحدة. هذه الأحذية من الصعب الهروب بها بسرعة. هذا يعني أن السيدة التي ترتدي الحذاء المستوي هي السارقة. رقم 12 تخيل أنك وقعت في بئر من سوء حظك، لكنك ما زلت على قيد الحياة بعد أن وقعت في تلك البئر. ينبغي عليك تسلق الحائط المبتل الذي يبلغ طوله 30 مترا من أجل الخروج. هذا ممكن، لكن يوجد مشكلة واحدة: كل يوم تستطيع أن تتسلق 3 أمتار في النهار، لكن بالليل تنزل 2 مترين إلى الأسفل بسبب ما حل بك من التعب. انتبه للسؤال:
ما هو عدد الأيام اللازمة كي تجد نفسك على الأرض؟ الإجابة الصحيحة هي 28 يوما، لأنك في واقع الأمر ستصعد بمعدل متر واحد في اليوم، أي أنه في اليوم 27 ستكون قد صعدت حتى 29 مترا، لكن بالليل ستنزل إلى 27 مترا، وفي اليوم رقم 28 ستصعد 3 أمتار وتكون قد خرجت من البئر. رقم 13. لغز لقياس مستوى انتباهك. أخرج الشكلين المتشابهين. رقم 14. وقعت جريمة سرقة في الشارع، حيث قام لص بسرقة حقيبة من سيدة واختفى في حديقة الحيوان. قام اللص هناك بتغيير ملابسه إلى ملابس عامل الحديقة. عندما وصلت الشرطة إلى الحديقة وجدت 4 عمال. كان الأول يعطي اللحم للأسد، والثاني ينظف قفص القرود، والثالث يعطي اللحم لوحيد القرن، والرابع كان يسكب الماء على الحمار الوحشي. عرفت الشرطة على الفور من هو اللص، فمن هو ولماذا؟ ينبغي أن تكون على دراية بالمبادئ الرئيسية لعلم الأحياء من أجل حل هذا اللغز. وحيد القرن هو حيوان آكل للعشب، أي أن العامل الذي كان يطعم وحيد القرن اللحم هو اللص. اللغز الأول: السيد سيندي لديه ورشة تصليح سيارات. في يوم ما وهو يشرف على المستودع، وجد أحد عماله ميتا على الأرض. أصيب بالذعر وقام بالاتصال بالفور على الشرطة. جاءت الشرطة واختاروا عددا من العاملين مشتبه فيهم، وهم جانيت وسويب وريرين. قال جانيت: لقد وصلت للتو إلى ورشة العمل لأنني أعمل في الوردية الثانية، وعندما سمعت بأن هناك موظف قتل ذهبت إلى المستودع فورا ونظفت الدم. الثاني وهو سويب: لقد انتهيت للتو من تغيير إطارات العملاء وتغيير الزيوت، وتفاجأت بعد أن كل الموظفين مجتمعين في المستودع، ظننت أن هناك اجتماعا عاجل. الثالث ريرين: انتهيت للتو من مسح الشرفة الأمامية للورشة، عندما نظرت خلفي وجدت ازدحاما من الموظفين وأنه يوجد أحد العمال قد قتل. وأصرت الشرطة أن واحدا من هؤلاء الثلاثة هو القاتل، فمن هو برأيك؟ الإجابة هو الثاني سويب، لأنه لا يعقل أنه انتهى من تغيير الزيوت والإطارات ولم تتسخ ملابسه ولو ببقعة واحدة. اللغز الثاني: تزوج آني وريزا حديثا، ولقد ورثوا منزلا قديما عن والديهم، وداخل هذا المنزل يوجد غرفة سرية لا يمكن لأي مخلوق الدخول إليها، وسيغضب ريزا إذا دخلت زوجته إلى هذه الغرفة. عندما ذهب ريزا للعمل أخذت آني مفاتيح هذه الغرفة السرية، وعندما دخلت الغرفة أضاءت النور، وجدت أن الغرفة السرية هذه جزء من ميراث ريزا. وبعد قضاء وقت في هذه الغرفة كان ريزا قد عاد إلى المنزل، وخرجت آني مسرعة من الغرفة ووضعت المفتاح في مكانه مجددا. وعندما دخل المنزل كان غاضبا واتهم آني بأنها دخلت الغرفة السرية. فكيف عرف ريزا بأن زوجته دخلت هذه الغرفة؟ الإجابة نسيت آني أن تطفئ الإضاءة وهي خارجة. وأيضا يوجد حل آخر،
وهو أنه يمكنه أن يمسك اللمبة فسيعرف أنها أغلقت للتو بسبب سخونتها، وأن آني خرجت للتو من الغرفة. اللغز الثالث: عندما دخل موسم الشتاء، قامت السيدة إيدا بالتسوق وملء منزلها بكثير من الطعام، وقررت أنها تغادر المنزل لمدة يوم واحد لأن لديها عمل خارج المدينة. أخذت السيدة إيدا السيارة وتركت أطفالها في المنزل. عندما رجعت إلى المنزل، وجدت أن كل الطعام الذي اشترته في اليوم السابق غير موجود، وأن الثلاجة فارغة. ذهبت على الفور وجمعت كل من في المنزل. الأول هو ابنها ريان، فقال: أثناء رحيلك كنت ألعب بألعاب الفيديو في غرفتي، وكنت أنزل فقط حتى أقوم بأخذ الحبوب المفضلة لدي من الخزانة وليس الثلاجة. الثاني هو السيد دانانج، قال: أنا عامل البستان هنا، ولا يمكنني أبدا فتح ثلاجة المنزل، وخلال ذهابك خارج البيت ما فعلته هو تنظيف الحديقة وقص الأعشاب. والأخير هو أوجانج، فقال: أثناء رحيلك كنت في منزل أصدقائي يا أمي، وعدت للمنزل في هذا الصباح، فمن وجهة نظرك من الذي أخذ الطعام الموجود في الثلاجة؟ الإجابة: هو البستاني يا شباب، فكيف سيقوم بتهذيب الحديقة وهي مغطاة بالثلج؟ اللغز الرابع: خطط أحمد للذهاب إلى خارج البلد في هذا الأسبوع، وعندما وصل إلى وجهته ذهب في رحلة بحرية على الفور، وكان يركب سفينة فاخرة جدا، وفجأة وهو جالس أغمض عينيه، وبعدها فقد بعض أغراضه. الأغراض المفقودة هي حقيبته مع جواز سفر بداخلها، والذي سيعود به إلى بلده. وقد أبلغ الركاب الآخرين بما حدث معه، وقام باستدعاء الأمن. قال أحمد: أثناء جلوسه قام شخص بضرب رأسه مما جعله يفقد الوعي، وبعد فحص القضية اشتبهت الشرطة في 3 أشخاص. الأول هو رجل كبير، فقال: كنت على هذه السفينة مع زوجتي وأطفالي، وعندما وقع الحادث كنت أتناول طعامي وأستمتع برؤية الأمواج من على جانب المركب. الثاني سيدة، قالت: في الواقع كنت أسبح في مسبح السفينة وقت وقوع الحادث، ولا أعلم أي شيء عن هذه السرقة. الثالث هو شاب مراهق، فقال: عندما وقعت السرقة كنت في صالة الألعاب الرياضية بالسفينة سيدي، وكنت أرفع 50 كيلوغرام في ذلك الوقت. وأصرت الشرطة أن واحدا من هؤلاء هو السارق، فمن يا ترى هو؟ الإجابة: السارق هو هذا الشاب المراهق، فلا يوجد دليل على أنه يمكنه حمل 50 كيلوغرام مع هذا الجسد النحيف. اللغز الخامس: في يوم ما كان هناك فصل مليء بالطلاب الذين يدرسون. في هذا اليوم هبت رياح شديدة، وبسبب هذا الطقس السيء منعت المعلمة الطلاب الخروج من المدرسة. عندما رن جرس انتهاء الحصة والخروج لوقت الغداء، نسيت المدرسة حقيبتها، وعندما عادت للفصل مرة أخرى اتضح أن حقيبتها قد اختفت بالفعل. طلبت من الطلاب أن يقولوا من أخذها، واشتبهوا في 4 طلاب. قال فرحان: وقتها كنت أحل الواجب التي أعطتنا إياه، وفي الحقيقة لم أخرج من الفصل لتناول الغداء لأنني حملت الغداء معي من منزلي. الثاني بايو قال: خلال الاستراحة خرجت لشراء طعاما لي، فاشتريت بطاطس وخبزا. عندما عدت إلى الفصل شخص ما أخذ حقيبتك. الثالث هو رودي، فقال: أثناء وقت الاستراحة كنت ألعب كرة الريشة في الملعب، وعندما عدت إلى الفصل وجدت الحقيبة قد سرقت. الرابع وهو ابنه: لقد استعرت كتابا للتو من المكتبة ولا أعرف شيئا عن الحقيبة. بعد سماعكم لكل هذا، يا ترى من هو السارق؟ الإجابة هي
السارق هو الشخص الثالث وهو رودي، لأن الطقس به رياح شديدة والمعلمة منعتهم من الخروج، فكيف يمكنه اللعب؟ اللغز الأول: في صباح يوم ما وجدت سيدة تصرخ وتقول أن ابنها تم خطفه ولا يعرف من الخاطف، وبعدها بفترة ليست بطويلة جاء الشرطي ليحقق في هذه القضية، وقامت هذه السيدة بدعوة الشرطي ليرى غرفة الولد المفقود. بعد التدقيق قليلا قال لها أن هناك آثار أقدام إنسان مستذئب وهو الذي خطف ابنها، وتم اتهام 3 أشخاص، إن واحدا منهم هو الإنسان المستذئب، وذلك بأن هؤلاء ال3 يتجولون ليلا، ولكن كل واحد منهم لديه سبب بأنه ليس مستذئب. فقام الشرطي بسؤالهم مباشرة: ما الذي فعلتوه في هذه الليلة؟ الأول قال: هذه الليلة كنت أتجول مع حبيبتي ولا أعرف أي شيء. الثاني: كنت أعمل وأحرس متجر مجوهرات في أحد المتاجر. الثالث قال: أنا حارس للمتحف وكانت ورديتي ليلا ولا أعلم أي شيء. بعد سماعكم لأقوال هؤلاء ال3، من هو المستذئب؟ الإجابة: هو الشخص الثالث يا شباب، لأنكم إذا دققتم في الصورة فستجدون شعر ذئب على يديه يا شباب، وهذه دلالة على أنه مستذئب. اللغز الثاني: في أحد الليالي كان هناك متجر مجوهرات، وفي الصباح وجدوا لصا سرق مجوهراته، وكان يوجد ظل أسود قد عبر من أمام الكاميرات، ولكن لم يرى شكل السارق. ولكن عندما جاءت الشرطة قالت إن السارقة هي امرأة، وبعدها بيوم حدثت سرقة أخرى ورن جرس الإنذار، وحينها أتى الشرطي ووجد أن هناك 3 نساء إحداهن هي السارقة، فقام بسؤالهم: ما الذي تفعلونه هنا؟ الأولى: لقد اشتريت للتو مجوهرات، فكيف يمكنني أن أكون قد سرقتها؟ الثانية: أنتظر صديقتي، فلقد وعدتها أنني سأنتظرها هنا. الثالثة: كنت أتفرج على المجوهرات وأريد الشراء. فمن هي السارقة؟ الإجابة هي المرأة الثانية، لأنها هي الوحيدة التي ترتدي حذاء رياضيا ليكون سهلا في الهروب يا شباب. اللغز الثالث: تخيل معي في يوم شديد الحرارة كنت في أحد الغابات وضللت الطريق، وظللت تبحث عن طريق للخروج، ولكنك لم تجد أي شيء، وأثناء تجوالك وجدت منزلين يجب عليك العبور بجوار أحدهم، وكلا المنزلين يسكنه أشخاص سيضروك. الأول به عجوز ساحرة ستجبرك على الدخول وبعدها تقوم بتسميمك. الثاني به مصاص دماء سوف يقوم بعضك وشرب دمك. إذا كنت في وضع مثل هذا فأي المنزلين ستعبر لكي تمر بسلام وأمان؟ منزل الساحرة أم منزل مصاص الدماء؟ ستقوم بالمرور من عند بيت مصاص الدماء، لأن أشعة الشمس ما زالت موجودة ولن يستطيع مصاص الدماء الخروج. اللغز الرابع: في يوم ما تم إلقاؤك على أحد الشواطئ، وشعرت بعطش شديد وتريد أن تشرب، ولا يمكنك شرب ماء البحر بسبب ملوحته، ويوجد حولك 3 أشياء يمكنك اختيار 2 منهم وضمهم معا للحصول على الماء، فأيهما ستختار؟ كيس بلاستيك وشفاطة، ستأخذ الشفاطة والحجر أم كيس بلاستيك والحجر؟ يمكنك أن تضم الكيس البلاستيك مع الحجر لكي تحصل على الماء.
ستقوم بوضع الأحجار داخل الكيس البلاستيك وتضعهم على فرع شجرة به ورق. بعدها بساعة إلى ساعتين ستقوم الشجرة بعمل عملية البناء الضوئي وتخرج لك ماء عذبا يمكنك شربه. هل كنتم تعرفون هذه المعلومة من قبل؟ اللغز الخامس: في أحد الأيام كنت في صحراء شديدة الحرارة، وكان معك زادا ولكنه انتهى، ولم يتبقى معك شيء، وإن أردت مساعدة فيجب عليك الانتظار كثيرا، فماذا ستفعل؟ أولا، ستبحث عن ماذا بأسرع وقت ممكن. ثانيا، ستخلع ملابسك. ثالثا، ستجلس تحت شجرة وتنتظر أحدا يساعدك. بالتأكيد رقم 3، وهو الانتظار، لأنك يمكنك الانتظار حتى يأتي الليل، وتستطيع المشي مجددا والبحث عن أي أحد لكي يساعدك بعيدا عن أشعة الشمس. اللغز السادس: أي هؤلاء الاثنين هو مصاص دماء؟ يوجد إنسان متحول إلى مصاص دماء، ولكن لا نعرف من هو، فهل يمكنك معرفة ذلك؟ هذه كانت بعض الألغاز الصعبة والتي لا يستطيع الكثير أن يجيب عليها. كم لغزاً استطعت حله؟ أخبرنا بالتعليقات، ولا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلك كل ما هو جديد.